اهلا بيكم في حلقة جديدة من فيلم فاكتوري بودكاست. في الحقيقة موضوع الحلقة دي هو هيكون مختلف شوية. انا عادة يعني كنت بتكلم دايما في السينما، وبرضو الحلقة دي هتكلم فيها بما هو متعلق بالسينما. قبل كده يعني كنت مركز على حتة الحاجات الفنيات وازاي نعمل ايه ونقدم شوية تعريفات ومصطلحات. الحلقة دي المرة دي هتكلم في موضوع كده، هي ظاهرة وانا عارف انها مش غريبة، بس لازم نفكر بعض بيها. وهي برضو حاجة تخلينا ان احنا لازم نفوق شوية ونخلي بالنا. برضو انا عارف برضو ان الناس هيبقى عندها وعي بالموضوع ده، بس زي ما بيقولوا كده التكرار يعلم الشطار. موضوعنا ده، وده بالمناسبة يعني انا الموضوع ده كنت يعني كان موجود قبل ما اسجله دلوقتي، او قبل يعني ما الحلقة دي ما بتكونوا سامعينها دلوقتي في الوقت ده. الحلقة دي يعني كانت متحضرة وكانت مكتوبة من حوالي 5-6 شهور، وما كنتش ناوي اسجلها اصلا، لكن بسبب الظروف الحالية واللي شفناه مع بعض ده بقى اللي دفعني ان انا ممكن اتكلم في الموضوع ده دلوقتي، وان ده بقى وقته ان انا اتكلم في الموضوع ده. طيب الموضوع اللي انا هتكلم فيه هتكلم عن حرب القوى الناعمة. انا اتكلمت عنه قبل كده في الموسم التاني لو نفتكر. انا راجع اتكلم فيه، بس حاجة تبع الموضوع ده بقى، تحت السقف بتاع حرب القوى الناعمة. ايه الموضوع؟ هنتكلم على فلسفة السم في العسل. ده بقى الجديد اللي انا بقدمه من ورا الموضوع ده. طيب ايه القصة دي؟ والله الموضوع ببساطة انه في الافلام وفي المسلسلات، وخصوصا اللي بتتناول الاعمال التاريخية، والاعمال التاريخية طبعا هي قصص حقيقية حصلت، بنلاقي يعني بلاد كتير بتتكلم عن نفس الأحداث اللي العالم كلها شافها وعاشها، أو هي حصلت عامة. لو يعني بما إن مش كلنا يعني شاهدنا الأحداث دي، لأن في منها كتير في الماضي البعيد جدا، فهنلاقي مثلا تحيزات في الموضوع ده. ازاي؟ مثلا فيلم بيتكلم عن الحرب العالمية، الحرب العالمية التانية مثلا. طبعا الحرب العالمية التانية دي دول كتير انضمت فيها، فابتدى مثلا نفترض انه المانيا عملت فيلم بيتكلم عن الحرب دي، امريكا عملت فيلم بيتكلم برضو عن نفس الحدث ده، روسيا عملت فيلم برضو بيتكلم عن نفس الحرب دي. طب تفتكروا بقى كده التلات افلام طريقة التناول هتكون واحدة؟ مؤكد جدا ان طريقة التناول مش هتبقى مش واحدة، لان كل واحد هيحكي الفيلم من زاويته الخاصة. وزاوية اللي هو ايه؟ زاوية فيها انه هو اللي كان الضحية، وان الباقيين هما الوحشين. كل واحد بيعمل الحتة دي. حد مثلا كان في كتب التاريخ معروف عنه ان هو شرير جدا، وهو فعلا شرير، يطلعوه بطل. طب هنروح بعيد ليه؟ هقول لك حاجة. طب مثلا في فيلم نزل اسمه جولدا، اللي بيتكلم عن جولدا مائير. جولدا مائير كلنا عارفين قصة يعني العدوان المصري الإسرائيلي اللي حصل زمان، من فترة اللي هي كانت من 67 لغاية 73، ووصلنا بعد كده لاتفاقية كامب ديفيد. هو جايب في الفيلم بتاع جولدا حاجات في منها مغلوطة، وده على الكلام المتداول، ولكن الحاجات اللي ما قدروش ان هم يحرفوا فيها في التاريخ هو هزيمة اسرائيل في حرب 73، وان جه شكلهم في الاخر كان وحش جدا، وان جاب فعلا ان جولدا مائير كانت في حالة يعني كانت اتصدمت، وموشي ديان برضو كان في صدمة وحشة جدا. ما قدروش ينكروا الحقيقة دي. لكن مثلا في اعمال تانية، زي مثلا في برضو كان فيلم اتعمل في 2018 او 2019 مش متذكر بالظبط، كان بيتكلم عن جاسوس كان اسمه ايدي كوهين، وده كان جاسوس موجود في سوريا، كان تبع الموساد الاسرائيلي.
انه الراجل ده ان كان اللي بيتقال عنه ان هو كان هيبقى على مشارف انه كان هيبقى هو رئيس جمهورية سوريا، وان في حد من الجهة من الناحية المصرية هم اللي كشفوه، هم اللي كشفوه لسوريا واتقبض عليه، مطلعينه بطل ومطلعينه ان هو اذكى جاسوس في تاريخ الموساد الاسرائيلي. ده مثال تاني. الموضوع مش بس مقتصر على الافلام والمسلسلات ان هم لازم يحرفوا في حاجات وما يبقاش فيها امانة، نوع من الامانة والمصداقية. الموضوع برضو داخل يعني هو زي حاجات كتير في الاعلام، يعني برامج التلفزيون وفي الجرايد حتى لازم كل مؤسسة اعلامية متحيزة بتاخد طرف على حساب الطرف التاني، يعني تاخد طرف تطلعه بطل على حساب الطرف التاني ان هي تطلعه شرير. فطبيعي ان انت هتبقى مشتت، كل واحد بيحط السم في العسل بتاعه. انت في الاخر كمشاهد او كمستمع انت اللي هتبقى مشتت، انت مش هتفهم حاجة. اصل انت حاجة من الاتنين، يا هتصدق طرف من الطرفين، يا اما انت هتلاقي نفسك ان انت مشتت مش عارف انت مع مين ولا فين ولا ازاي. اغرب حاجة ممكن اقولها لك يعني انه المصادر كل واحد من اللي هو لما يعني معلش نرجع تاني، كل واحد لما عمل عمل فني مثلا زي العمل اللي بقول عليه اللي بيتناول قصة الحرب العالمية التانية، كل واحد استعان بمصادر قد تكون زي نفس بعض. يمكن الاختلافات في ان في بعض الكتب كان فيها معلومات مغلوطة، وفي بعض الكتب اللي كان فيها معلومات صحيحة، او ممكن يبقى فيها معلومات صحيحة بس برضو ايه حبوا يحبشوا من عندهم ويعملوا معلومات غلط. وده يثبت لنا حاجة كمان مهمة، ان التاريخ ليه صورتين، في صورة بتكون هي الصح وصورة تانية بتكون غلط. مين فيهم الصح ومين فيهم الغلط حسب، يعني على حسب، وممكن تبقى الصورتين غلط خالص عادي جدا يعني بيحصل. والموضوع كمان بتاع السم في العسل ده برضو كان بيحصل زمان، حتى قبل اللي احنا شفناه النهارده وقبل اللي احنا بنشوفه ده. يعني النهارده معلش انا اسف ان انا عمال انا داخل وبخرج في مواضيع كتير، لاني فعلا انا نفسي انا بتكلم وانا فعلا مشتت وتايه من التفكير في الطريقة اللي انا بتكلم بيها. يعني الاحداث اللي بتحصل النهارده واللي بتحصل يعني في الفترة دي، احنا بنتكلم في ان في صورتين الاعلام بيصورهم. الصورة الاولى طالع يقولك الناس دي ملايكة ولا دول مالهمش ذنب ومعرفش ايه، والناس دي اتقتل منها كتير، واللي هو اصلا ما اتقتلش منها الاطفال ولا اتقطع راسهم زي ما بيتقال. وفي النص التاني اللي فعلا بينصر اللي فعلا المظلوم الحقيقي وبيكشف الظالم الحقيقي. ومع ذلك بقى في حرب كده، وتوقعوا انه ممكن بعد كده هيقوموا عاملين حاجات يتعاطفوا فيها مع العدو على حساب المظلوم. على فكرة يعني هو قصة السم في العسل دي هي مش جديدة، زي ما بقول هي دي من زمان. يعني مثلا من ضمن الأمثلة هتلر وبنيتو موسوليني مثلا، لو بنتكلم في ألمانيا وإيطاليا، الناس دي كانت متحكمة في الفن وفي الإعلام، يقولوا ايه وما يقولوش ايه. وان من اهم الحاجات اللي لازم يعملوها الحاجات اللي فيها نوع هو طبعا الانتماء الوطني، ولكن انتماء وطني ان انت الزعماء دول هم اللي كانوا المنقذين. يعني في هتلر مثلا كان غرفة صناعة السينما كان مشدد انه لازم تبقى الاعمال يبقى ليها تناولات معينة، من ضمنها ان هتلر هو المنقذ، وانه لو ما كانش هتلر عمل اللي عمله ما كانتش المانيا دي، ما كانتش المانيا بقت في المكانه اللي هتلر حطها دلوقتي، وكانت المانيا هتفضل طول عمرها عايشه في الضياع. برضو موسوليني نفس الكلام، ان هو المنقذ وان هو سوبرمان، وان هو لولا ما كانتش ايطاليا هتبقى ايطاليا الموسوليني مخليها في وقت الحكم اللي هو بقى متواجد فيه، يعني او بقى عليه. الهدف من كل ده ايه؟ الهدف من كل ده زي ما قلت وهقولها، انا عارف اني بكرر الكلام بس انا بقولها تاني،
مجرد ان انا بشتتك دي حاجة تانية لو انت مش عايز تشتت، انك تقتنع بالكلام المتقدم لك ده، لان هو معروفة ان انت بتتأثر بأي حاجة بتتعرض لك على الشاشة. طب هو انا عايز اقول ايه دلوقتي؟ يعني بالكلام ده كله عايز اقول ايه؟ انا مش عايز اي حاجة غير ان انا عايز فعلا ان انا اقول الحقيقة، وان انا اعمل حاجة زي توعية، ان احنا يبقى في مصداقية، وان في نفس الوقت برضو ان احنا نحاول اننا ناخد الامور بوعي اكبر. انا ما بقولش ان احنا نبقى مع حد او ضد حد، انا عارف كويس قوي الوضع يعني وخطورة الموقف وحساسية الموقف، والموضوع قد ايه مقلق جدا بالنسبة للعالم كله، مش للمنطقة العربية لوحدها، مش لدولة بعينها، ولكن للعالم كله. وبنتمنى طبعا ان احنا نعدي من الازمة اللي احنا فيها دي على خير ان شاء الله. دي حاجة. والحاجة التانية انه اتمنى ان مبدأ السم في العسل ده ينتهي، ما يبقاش في حاجة اسمها كده. المشاهد على فكرة يعني بيسلم دماغه للي بيتفرج عليه. بلاش ان احنا نحط حاجة والحاجة دي مش حقيقية ونبوظ بيها دماغ اللي بيتفرج. انا مش بتكلم على يعني حاجة، يعني انا مش بتكلم علينا احنا بس، انا بتكلم على اللي بيحط المعلومة الغلط في المادة الاعلامية او في المادة الفنية، وعايز يغسل بيها دماغ المتفرج. مش عايزين ان احنا نناصر المظلوم وننسى الظالم. دي اهم نقطة انا عايز اتكلم فيها، لان احنا لو بنعمل كده يبقى احنا عندنا مشكلة كبيرة، ومشكلة كبيرة ومحتاجة انها تتعالج. احترام اكتر لعقلية المشاهد شوية. اللي بنعمله ده احنا كده بنستهزأ بعقلية المشاهد. الموضوع مش موضوع فن بس، هو الموضوع موضوع محتوى، يعني المحتويات كلها. بلاش ان احنا نضحك على الناس. ليه يعني احنا ليه مصممين نضحك على الناس؟ اخر حاجة حابب اتكلم فيها ان مبدأ السم في العسل ده، المبدأ ده الى جانب طبعا الاحداث اللي احنا عايشين فيها لحد دلوقتي، ولكن من زمان ودول العالم بتتنافس مع بعض زي ما بتتنافس في المحتويات بتاعتها سواء اعلاميا او فنيا على مين اللي يبقى السم بتاعه مؤثر اكتر على الناس ويأثر على الناس بكل سهولة. ده من زمان وكله بينافس عليه. يعني زي ما قلت ممكن اعمل فيلم عن الحرب العالمية التانية، اطلع ان كل الدول وحشة ودولة واحدة بس هي اللي حلوة. ده نمط كل الدول تمشي عليه، يقوموا عاملين كده ويشوفوا مين فيهم اللي هينجح اكتر، مين فيهم اللي هيحقق الانتشار الاكبر، مين فيهم اللي الناس يعني هتجري عليه، على اساس انه ايه، لا الله ده السم بتاعه حلو قوي، ده ما يعني ده سمه حلو. وبرضو مسألة السم دي كمان كانت موجودة في حاجات تانية تاريخية برضو تانية كتير، وغير الحاجات التاريخية كمان كانت عن شخصيات تاريخية. يعني ممكن اطلع قاتل متسلسل اطلعه ان هو كيوت، وممكن برضو اطلع قاتل متسلسل على حقيقته ان هو كان وحش جدا. نفس الكلام ده برضو، نفس الكلام ده في لو فيلم بيتكلم عن قصة حقيقية لحدث ما فاتش عليه كتير، يعني مثلا ممكن ايه حاجة حصلت من 2-3 الى اخره يعني. طيب انا ايه الهدف من الحلقة دي؟ انا ما عنديش اي هدف غير ان انا اوعي وبس، وان انا احكي في موضوع وما عنديش اي حل ليه. طب هل في حاجة معينة محتاج ان انا اقولها؟ طب السم في العسل ده هينتهي ازاي او كده؟ في الحقيقة انا ممكن ما بقاش الشخص المناسب او مش الشخص اللي ممكن يطلع بافضل حل ممكن للموضوع ده. يعني ده عايز حد فعلا يقدر ان هو يقول لنا كلنا الحل ايه، لان فعلا دي حاجة ملهاش يعني ملهاش مفتاح لحل اللغز، ما فيهاش مفتاح لحل اللغز، يعني الموضوع لغز. وبكده نكون وصلنا لنهاية حلقتنا من فيلم فاكتوري بودكاست. تقدروا طبعا تتابعوني في صفحاتي على فيسبوك وعلى انستجرام وعلى تيك توك وعلى يوتيوب احمد مصطفى.
انا بشكركم شكرا جزيلا، ونتمنى طبعا ان الازمة اللي احنا بنمر بيها حاليا تعدي على خير ان شاء الله، ونتقابل في حلقة جديدة وموضوع جديد من فيلم فاكتوري بودكاست.